عمتك. انت عندك اخ او اثنين دواعش، كم احد داعشي؟ لا. ثلاثة، ثلاث اخوان دواعش، okay؟ ثلاثة. هذول الثلاثة اي هذول الثلاثة مهزومين، okay؟ غير مهزوم. هم انت احكي. صحيح. اخوانك الثلاثة الدواعش وين؟ مهزومين. بعدهم بالجانب الايمن. بالجانب الايمن معهم. احتمال مقتولين واحتمال بعدهم احتمال بالجانب. مقتولين واحتمال معهم. فانا من اجيتك سالتك عليهم. ايه. كم قد طولت انا بالبيت يمك؟ فقط 5 دقائق، 10 دقائق. 5 دقائق. اكثر شيء 10 دقائق. اكثر شيء 10 دقائق، okay. طلعتك من الغرفه؟ ايه. اخذتك؟ اخذت. شنو اللي صار بعدين؟ بعدين اخذتنا ومشينا بابا. ايوه، هديتك. هديتنا. okay. ورا ساعتين. اختي، انت كنت قاعدة بالزاوية والطفله هاي بيدك. رجعت انا حتى اخذ المستمسكات مالتي. لقيتك تبكين، قلتي لي على مود قلتي ما عندي احد. فانا من طلعت لك ايش قلت لك وهديتك؟ قلت لي ما شغله، ما اذا ما عندك شيء تطلع. اي، والخاطر ما راح اهدك؟ الخاطر جهالك. رحم الله عليك. اختي، اكو فد صحفي قايل انه اكو واحد من الجنود مغتصبك. تعدي علي. استغرب. قرب، اكو واحد من موجود الجنود تقريبا. مغتصبك، يعني اكو هيك حكي؟ لا. متحرش فيك؟ لا. يعني ابد ما تقرب او مد ايده عليك؟ لا. نهائيا؟ نهائيا. يعني بداعة هذول لا. اطفالك؟ والله ما حد ولا حد قبرني من طلعتوا انتم. ظليتي على قعدتك يم الصوبة؟ ظلت قاعد الا انتم طلعتوا، يلا مكاني. يعني ظليتي قاعدة على قعدتك مثل الطاية على الصورة نفسها يم الصوبة، الا احنا رحنا انت طلعتي. اكو.